انت تخين زي حالاتي كده، فنصيحة من اخ تخين لاخو تخين يعني. بص، التخن بياكل من صحتك، وانا اقدر اوحد يعني اقدر اقول لك ان في اخر 10 سنين من حياتي، بما ان انا قضيتهم تخين، فحقيقي اللي متبقي من صحتي مش كتير خالص، وكل ده بسبب التخن يعني. التخن بيجيب لك قله حركه بسبب ان انت بتاكل كتير، فعندك خمول معظم الوقت، فما بتتحركش كتير. وقله الحركه بتدمر جسمك تماما، مع فكره ان التخن ذات نفسه بيدمر جسمك لوحده. انت تخين ده في حد ذاته وانت قاعد في مكانك كده، جسمك بيتاكل من جوه، بيبقى فيه التهابات وقرف، مش كده جسمك وجعك كله. فنصيحه، بطل تطلع على نفسك، بطل تقول لنفسك ده الاكل هو الحاجه الوحيده اللي بتبسطني، بطل كل ما تتضايق تروح تاكل. خليك قاسي شويه مع نفسك، وقول لنفسك ان حرفيا ما مش هيبقى لك غير صحتك، ولا فلوس ولا الكلام ده. الصحه هي اهم حاجه. انزل اتمشى، بطل تاكل اكل الناي اللي تاكله، اجبر نفسك تاكل خضار، ملهاش حل غير كده، ملهاش